ظنيتك سند ما بميل، بعد كل الكلام شو يلي؟ ما بيقولوا لك بالكتب، نحن عم ندرس نحن وصغار بيقولوا لك بعد الكذا ماذا يلي؟ أنا عم بعد كل الكلام شو يلي، شو جاي؟ ما أتى منك غير حكي، لا أنت يسار ولا يمين. خايف أنا من القرب، خايف من دقة قلب، لا لك رفيقة درب ولا حتى عابر سبيل. أنت لا لك حدا قريب ولا لك حدا بعيد، أنا ما بعرف أنت شو بحياتي. طب وينك من الأعراب يا بعيدة ومن القراب؟ فاعل ومفعول فيه يا عيوني، هي حرب أحباب. يلي عم نعيشه هذا منه شي صحي. يعني أنا ما بعرف أنت شو موقعك من الإعراب بحياتي، بحسك قريبة بس أنت بعيدة، وأنت وين؟ هاي كان المقصد العام من الأغنية اللي هو التشتت بالعلاقة، وأنا ما بعرف أنت شو يعني ما بعرف نحن شو هلأ. فرميتني من حصاني ويا ميم أنا خيال، خيال ما فيك ترميه من الحصان، يعني شي بمس جدعنته. خابوا كل ظناني ويا ويله شو خوان، مين من ناجي بعد الرب، رب العالمين؟ دكتور بيا الوجع راح ماليا رجع، والنور بيا انطفى، حنون ماليني جفا. قمة باللي أنا عم حسه إنه هو حنون بس ماليني جفا، يعني ماليني بعد. وهذا نفس بكفيت الأغنية بفكرة إنه يا جماعة أنا هي قريبة، أنا بحبها، بس هي في جفا بيناتنا، في أنا مالي عرفاني شو موقعها بحياتي. هلا ككاتب و أنا هي طريقتي بالتعبير، حتى بالمقطع الثاني أنا عم أقول والعين مراية يا روح والقلب حان غياره، بقمة بالقسوة ازرع حجر بحشائه، شو خبى كذب بتيابه. يعني أنا قلبي اللي وصلني لهون إنه أنا أكون بهي المشاعر بهذا الحزن، لأنه طيب فالقلب حان غياره، ازرع حجر بحشائه، يأسى يصلب، فروح الله ليردك والسما تشهد لك، ما سبقك حدا يوم يا خوان. قمة بالسلاسة وقمة باللذاذة، هيك عم تمرق الكلمة بدون ما نحس فيها، وعم يمرق المعنى.